ونزيد نقول ونعاود نكرر حسبنا الله ونعم الوكيل. والله ما نسمحوا لهم حنا اللي جوار كاع، والله هي اللي درنا لينا وظلمنا بسوء، سواء تحكيم سواء انصار سواء اداره سواء. حسبنا الله ونعم الوكيل. وهو رمضان سيدنا رمضان هاو جاي وان شاء الله تخرج فيهم باذن الله. كاين عصابه حتى في التحكيم، كاين عصابه. كاين عصابه بطبيعه الحال، انت بطبيعه الحال كاينه عصابه، وما نخبوش الشمس بالغربه، جوسكاكو حنا نخبوش الشمس بالغربه. لازم تبان الحقيقه هذه، لازم سلطات تفتح تحقيقات في الشيء هذا، تعاود تعين مباريات، دير ما على بالش واش دير، عندها القوه باش دير السلطات هذه. كي يحبوا يديروا يعرفوا. انا على بالنا التحكيم واش صاري، على بالنا كاع امور، انا لاعبين على بالنا. انتم راكم كصحافه ما تخبوش الشمس بالغربه، جوسكاكو حنا نخبوا. احنا اللي رانا خاسرين، احنا اللاعبين والكره الجزائريه. انا نشوفوا جيراننا واشقائنا الفوتبال كيفاش يديفلوبا وكل شيء، وحنا توجو مازلنا اللور. هاو اربي تخدم، هاو ماتش تخدم، هاي كوارث. ورانا رايحين يا صاحبي، ورانا رايحين 2019 2020 ورانا رايحين بها. يطيحوا فريق على فريق، يتامروا فريق على فريق، عيب، مهزله. انا الحمد لله فوتبال خليته مورايا الحمد لله، وانا نقي واللي عنده حاجه عليا يجي يقابلني ويجيب لي البيانات نقابله خويا الحمد لله عليك يا ربي. ونزيد نوجه رساله للانصار، نقول لهم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. انا يما نقيه وصالحه وشريفه، جابت راجل، فهمت؟ شوفوا انتم ماتكم. السلام عليكم.